السلام عليكم احبابنا في الله، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وهذا الفيديو هذا يوصلكم في احسن الظروف. عواشركم مباركة، الله يدخلهم علينا ولكم بالصحة والسلامة والهنا ومغفرة الذنوب ان شاء الله. بالنسبة للعقار في تماره كما كتعرفوا، يعني العقار اللي هو اثمنه خيالية، سواء في القطع الارضية او في الشقق او في المنازل الحرة. هنايا بالنسبة لبعض الفيديوهات كتشوفوا بان بعض الشقق كيتعرضوا من هذه المدينة هذه، كيكونوا باثمنه شوية يعني ماشي غالية بزاف، كتكون ابتداء من 25 مليون، 30 مليون. ويعني باش تعرفوا الموقع ديالهم فين جاو، هما جاو في الموقع اللي هو غزال. يعني هذا الشارع هذا اللي كتشوفوا الكاميونات وهاد الطوموبيلات دايزين من هنا، هذا سميتو شارع ولا هذا هو طريق بن زياد. وهذا ال rond-point هذا هو القروش، الفوق راه تمسنا، وهذا اللي من هنا راه طالع حتى العمالة، هذه ديك نيشان حتى العمالة. غير باش نعت لكم. مهم هاد الشقق هادو كيكونوا كتشوفوهم ب 28 مليون، 30 مليون، 40 مليون، 45 مليون. جاو في هاد، انا غادي نقرب لكم، جاو في هاد العمارات هادو، وهادو راه غادي نعمل لكم السهم، هانتوما كتشوفوه. هاد العمارات هادو كانوا استفاده، كانوا اول عمارات تبناو هنايا في هاد المدينة هادي، كانوا يعني الناس مستفيدين اللي كانوا في يعني اللي تعطاو ليهم. وكاينين تما شقق يعني ملي تكون مصلوحه كيبيعوها ب 40 مليون، ولا كانت على الشارع 45 مليون بحال هيدا. لكن هاد السكن هذا كما قلت لكم بانه هو استفاده. وبالنسبة زعما الى عجبكم الموقع راه كيكونوا فيه بعض الشقق اللي كيتباعوا باثمنه مناسبة، ولكن واش محافظين ولا ماشي محافظين ما هذه ما هاد يعني هاد القضية هذه ما عارفاهاش. ولكن باش غير تعرفوا الموقع فين جاو في شارع طارق بن زياد بالضبط. تما راه نعت لكم، جاو مع ديك العمارات الجداد اللي طلعوا جداد. بالنسبة لهذوك العمارات وديك اللي جاو كاملين في الشارع راه كيكونوا 80 مليون، 70 مليون، 60 مليون، على حسب الشقة الموقع ديالها واش من طابق جات واش كبيرة ولا صغيرة، يعني داكشي كامل كيلعب الدور في الثمن ديال الشقق. غير بغيت نعت لكم فين جاو هاد الشقق اللي كتسمعوا بهم 25 من 25 مليون ما بقاتش، قول 28 مليون، 30 مليون، 35، 40، يعني جاو في هاد العمارات هادو اللي كيكونوا سكن اقتصادي وكانوا ديال الاستفادة اللي استفدوا منهم هادوك الناس. يعني هما خداوهم بواحد الثمن او يعني بواحد الثمن اللي هو قليل، ودابا من صلحوهم الا كانت الشقة مصلوحه ونقيه وزوينه راه كتوصل حتى ل 45 مليون. يلا هذا هو الفيديو كتوضيح باش تعرفوا الا شفتوا الفيديوهات ديال هاد الشقق بهاد الاثمنه في مدينة تماره عرفوهم في هاد العمارات هادو باش تعرفوا الموقع فين جاو. يلا خليتكم على خير، ما تنساوناش من زر لايك والاشتراك في القناة باش هكذا تستافدوا دائما من الجديد اللي كنحط لكم في هذه القناة هذه. خليتكم على خير احبائنا في الله.